الحرب ما تزال مشتعلة ولم تكبح جماحها أو تخمد نيرانها مؤقتا جولة المفاوضات الجديدة التي تعقد عند الحدود البولندية البيلاروسية. روسيا مصرة على المضي لنزع سلاح أوكرانيا ونسف مشروع انضمامها لحلف الناتو والاتحاد الأوروبي حفاظا على ما تراه أمنها القومي. أوكرانيا ترى انضمامها حقا مشروعا وتطلب من شركائها سلاحا ومقاتلين وتعلن استمرارها في القتال. الدول الأوروبية تسارع بإرسال السلاح لأوكرانيا بوتيرة عالية ما قد يطيل أمد الحرب ولا تريد الاستماع للصوت الروسي. الفيفا يدخل خط الحرب ويسقط شعار الرياضة لا علاقة لها بالسياسة، كما مارس ذلك مع العرب والمسلمين مرارا وتكرارا ليكشف عن ازدواجية المعايير عندما يتعلق الأمر بالغربيين. الاتجاه لحرب البحار والمضائق بدأ والتحركات توسعت والكل يبحث عن موقعه. المفاوضات الروسية الأوكرانية لم تفضي الجولة الأولى من المفاوضات بين روسيا وأوكرانيا قرب تشيرنوبل عند الحدود البيلاروسية إلى نتائج ملموسة. وقال رئيس الوفد الروسي فلاديمير ميدينسكي إن مباحثات السلام مع كييف في الجولة الأولى استغرقت 5 ساعات تم خلالها مناقشة جدول الأعمال بين الطرفين، والتي بموجبها يمكن التنبؤ بمواقف مشتركة. كبير مستشاري الرئيس الأوكراني ميخائيل بودولياك لم يفصح سوى عن قلة من التفاصيل، قائلا إن المحادثات ركزت على وقف إطلاق النار. إلى متى تستمر العملية العسكرية الروسية؟ في آخر التصريحات الروسية قال وزير الدفاع الروسي سيرجي شويغو إن مجموعة القوات المسلحة الروسية في أوكرانيا ستواصل القيام بعملية عسكرية خاصة هناك حتى تحقيق أهدافها. وأوضح أن حماية روسيا من تهديد عسكري من الغرب هي المهمة الرئيسية للعملية الخاصة في أوكرانيا. شويغو شدد على أن الجيش الروسي لا يحتل الأراضي الأوكرانية بل يتخذ كافة الإجراءات للحفاظ على أرواح المدنيين وسلامتهم. وأضاف بأن الضربات أثناء سير العمليات العسكرية في المدن الأوكرانية لا تستهدف إلا المنشآت العسكرية وتنفذ باستخدام أسلحة عالية الدقة. واتهم الجيش الأوكراني باستخدام المدنيين كدروع بشرية خلال الاشتباكات والأعمال القتالية. الرئيس الأوكراني زيلينسكي يواصل إطلالته كالمعتاد بتصريحات من خلال مقاطع فيديو قائلا سقوط أوكرانيا بيد روسيا سيكون مقدمة لمزيد من الاعتداءات الروسية على الدول الأوروبية. وبهذا التصريح يلهب حماس الدول الأوروبية ويضمن تدفق تعزيزاتهم بعد فقدانه الأمل بمشاركتهم المباشرة في الحرب. كييف تلجأ إلى تشكيل فيلق أجنبي للدفاع عن أراضيها، ووجهت الدعوة لكل من يرغب في القتال على أراضيها ضد روسيا للانضمام إليه. وقال وزير خارجية أوكرانيا ديمتري كوليبا إن الأجانب الذين يرغبون في الدفاع عن أوكرانيا في إطار فيلق الدفاع الإقليمي الأممي يمكنهم مراجعة سفارات أوكرانيا في بلدان إقامتهم. إعلان كشفت صحيفة ديلي ميل البريطانية عن إحداث ثماره بأن 60 متطوعا بريطانيا سيسافرون إلى أوكرانيا للقتال ضد روسيا. ويأتي ذلك بعد أن كشفت ديلي ميل عن عبور أجانب آخرين إلى أوكرانيا لحمل السلاح والقتال ضد الجيش الروسي. الصحيفة البريطانية أكدت أن قائد الفيلق الوطني الجورجي ماموكا مامولاشفيلي جمع جنود الجيش والقوات الخاصة السابقين وعبر بهم عن طريق الحدود البولندية للانضمام إلى وحدة العصبة الوطنية الجورجية للقتال ضد روسيا. الفيفا يتخلى عن مبدأ الرياضة لا علاقة لها بالسياسة والحروب. على إثر الحرب الروسية الأوكرانية أصدر الفيفا قرارات بحرمان الفرق الروسية من المشاركة في جميع المسابقات الرياضية. هذا ليس جديداً،
فمنذ عقود يتناسى الفيفا قوانين اللعبة وإنسانيتها التي تحرم إقحام السياسة في الرياضة، وقد كوى العديد من اللاعبين بعقوبات تحت ذريعة زرع التشاحن وتمزيق الألفة بين اللاعبين، فمناصرة القضايا الإنسانية كانت جريمة، وهو ما لم يسلم منه لاعبون مسلمون، منهم اللاعب المصري محمد أبو تريكة الذي رفع قميصه ليظهر من تحته قميص آخر كتب عليه عبارة تعاطفا مع غزة باللغتين العربية والإنجليزية، وذلك أثناء احتفاله بهدف سجله في مرمى المنتخب السوداني خلال بطولة كأس الأمم الإفريقية في غانا بالعام 2008. وكذلك اللاعب المسلم والمهاجم المالي فريدريك كانوتيه الذي أظهر تعاطفه مع الشعب الفلسطيني بسبب الحرب على قطاع غزة، فبعد أن سجل هدف الفوز لفريقه إشبيلية في الدوري الإسباني عام 2008 قام بالاحتفال بطريقة خاصة، وذلك بالكشف عن قميص يحمل كلمة فلسطين بلغات مختلفة. لم تتفجر إنسانية الفيفا إلا لأجل عيون أوكرانيا فقط، وعبر الكثير عنها بأنها العنصرية المقيتة بكل تجلياتها. حروب البحار والسيطرة على المضائق. لن تقتصر الحرب الروسية الأوكرانية على البر، بل ستشمل البحار والمضائق وستلقي بظلالها على العالم. بعد التحرك العسكري الروسي ضد أوكرانيا، وجهت كييف طلبا مباشرا لتركيا بغلق المضائق البحرية التي تقع في نطاقها، وهما الدردنيل والبوسفور أمام البحرية الروسية، الأمر الذي أعاد لفت الأنظار للمضائق التركية بشكل خاص والمضائق البحرية بالعالم بشكل عام. الخارجية التركية ردت على الطلب قائلة إنها أخطرت جميع الدول بعدم إرسال سفنها الحربية عبر المضائق التركية، وذلك وفقا لصلاحيات اتفاقية مونترو التي تمنح تركيا صلاحية مطلقة في إغلاق المضائق إذا كانت طرفا في الحرب. وقال وزير الخارجية التركي مولود تشاوش أوغلو إن الاتفاقية لا تحظر عبور السفن الحربية العائدة إلى قواعدها في البحر الأسود، وتابع قائلا: أخطرنا جميع الدول المشاطئة وغير المشاطئة للبحر الأسود بألا ترسل سفنها الحربية لتمر عبر مضائقنا. وقال أوغلو: الروس كانوا يتساءلون عما إذا كنا سنطبق الاتفاقية إن لزم الأمر أم لا، قلنا لهم إننا سنطبقها بحذافيرها. روسيا تعلم جيدا مدى أهمية المضائق البحرية، وعملت في ذلك الجانب منذ سنوات، وفي العام 2015 سيطرت على مضيق كيرش الرابط بين بحر آزوف والبحر الأسود، بالإضافة إلى مضيق مانيتش. هل ستنجح أوكرانيا وحلفاؤها بإغلاق مضيق الدردنيل ومضيق البوسفور في وجه موسكو؟ وأين سيكون الرد الروسي يا ترى؟ في مضيق هرمز أم في باب المندب؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولكي نوافيكم بالأحداث لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات.